فلسطينيات، كلنا فلسطين، كلنا عرب وعربان، نحترق والعالم يرى القصف في كل مكان، وعلى شاشات العالم نرى ويرون، ويمضي قطار فلسطين منذ 60 عاما، والأرض ضاعت وحلمنا يرتقب. أين الأرض؟ أين السلام؟ أين الحب؟ لا من مجيب إلا صرخة طفل تدوي المكان، وتمضي القافلة غزة وحيفا ويافا والقدس تنادي شهدائها. صلاح الدين وعمر وعثمان، أين فلسطين؟ أين أرض الأنبياء والرسل؟ وتستمر المسيرة قصف ورعب، والكل صامد والكل حائر. أقول فلسطين وفلسطين وشهدائها في السماء يبتهلون الخالق. فلسطين ستعود، فلسطين لن تركع، وسيركع الأعداء هزيمة مهما طال الزمان. وطالت العهود والمواثيق هدنة هدنة، والقصف مستمر. عاد الوطن من بعيد بعد قصف وموت وشهادة. كلنا عرب، كلنا فلسطين يا زمن. غزة احترقت الأجساد والقلوب، ومات الضمير، آه منك ومنهم. ضاع الحلم ويبقى الأسرار، والطريق معك طويل يا غزة. أحببناك وأحببنا أبطالك، والقدس هي الطريق. وطني ووطنك وكل عربي، الكل قالوا لا ولا ولا، وغزة تقاوم وتقاوم، وصراخ طفل يدوي المكان. لا ماء ولا نار ولا خبز، تمضي الملحمة وغزة تقاوم. لا للعدوان لا للاستعمار، نحن معك بالقلب وإن كان أضعف الإيمان. الله أعلم كم أنت في البال، من المحيط إلى الخليج يصرخون غزة غزة غزة. حجارة وجدار وعزل حتى الموت، عجوز تبكي ابنها وزوجها وحفيدها، فداء من أجل غزة وقرة العين. قانا قانا، هربت الملائكة، صعدت الأرواح وسقطت الأوراق احتراقا. طفل يصرخ وطفلة نائمة، وآخر لا حراك له، وأم تحتضن مولودها، وهوى السقف وهوت الجدران، وتطايرت الشرارة وعم المكان الذهول، وصمت العالم ودو الصفير ذات فجر ذات يوم لا تعمله، وشاشات التلفاز كلها موطن ودمار، والطائرات وصلت الحرب وتواصل الحوار. عرب وأكراد ويهود، وطفولة شريدة وأصوات بحت، وغص المكان وجفت الدموع احتراقا وموطنا. كلنا عرب، كلنا أرض، كلنا قدس، كلنا دم، كلنا قنا وصور وصيدة وبيروت. من كتاب قصائد العمر، فيصل الجاسمي.